السلام عليكم أصدقائي الأوفياء، مرحبا بكم في لابارتي الثانية ديال لا كونسوماسيون دو لا ماتيير أورغانيك كي فلو دينيرجي. فمن بعد ما شفنا في لابارتي الأولى التعريف ديال لا ماتيير أورغانيك و لي تيب ديال لينيرجي اللي كاينين، درنا واحد السؤال عام ديال كومون لا سيلول ترانسفورمي لو غليكوز اون انرجي اللي هي لا تي بي. كيفاش هاد لا سيلول كتحول لينا الجليكوز لا تي بي. وشفنا ايضا لا ستركتور ديال لا سيلول، وقلنا بلي لي ميتوكوندري واليالوبلازم اللي هو السيتوزول التعريف ديالو هو السيتوبلازم سون دي زورغانيزم. وقلنا هاد لي دو هما لي تري امبورطون في هاد الشابيتر. وشفنا ايضا لي دو سيلول dans les deux milieux aérobiques et anaérobiques. ففي هاد لابارتي الثانية غادي نشوفو واحد الخطاط داكشي اللي غادي نقراو في هاد الدرس. وغنشوفو لا بروميير ايتاب دو ديغراداسيون ديال الجليكوز اللي هي لا غليكوليز. عندنا لي دو فوا ميتابوليك بيرميتون دو ليبراسيون دو لينيرجي اماغازيني دون لو غليكوز. باش ليبريو لينيرجي عندنا دو فوا ميتابوليك. عندنا واحد لا فوا ديال لا ريسبيراسيون سيلولير. عندنا deux voies métaboliques, voie de la respiration ou voie de la fermentation. فهاد la voie de la respiration حيت ملي يكون عندنا l'oxygène, donc présence de O2. وفي la fermentation في le milieu اللي pauvre en l'oxygène sans O2. في la fermentation ما كيكونش l'oxygène، في la respiration تيكون l'oxygène. إلا عندنا في لو ميليو لوكسيجين غادي نشوفو فيها لا غليكوليز. الإيطاب الأولى هي لا غليكوليز. ليز كتعني ديغراداسيون، و غليكوز يعني الجليكوز، يعني ديغراداسيون ديال الجليكوز. وعندنا أيضا غادي نشوفو لا فورماسيون دو لاسيتيل كونزيم A. عفوا السيتيل كونزيم A. وعندنا السيكل دي كريبس. La réduction d'O2 et la phosphorylation oxydative. وفي لا فيرمونطاسيون عندنا إيطاب واحدة اللي هي لا غليكوليز. عندنا في لي دو ميليو فلي دو فوا، عندنا لي دو فوا لا ريسبيراسيون سيلولير و لا فيرمونطاسيون عندهم واحد ليطاب اللي هي كومون. هاد ليطاب اللي هي لا غليكوليز.
اون فوا لو غليكوز كيجينا كيدخل لو ميليو، لو ميليو اللي هو اليالوبلازم، إلا عندنا الأكسجين فهي غتم، سواء كاين الأكسجين أو مكانش الأكسجين غادي تتم لا ديغراداسيون دو غليكوز أ لا غليكوليز. غادي ندير واحد التعريف بسيط ديال لا غليكوليز. لا غليكوليز c'est une étape de la voie de la glycolyse, c'est une étape de la voie de dégradation de glucose commune entre la respiration cellulaire et la fermentation. Et il se déroule de l'hyaloplasme. La dégradation, la glycolyse هي واحد l'étape ديال الديغراداسيون ديال الجلوكوز مشتركة ما بين la fermentation و la respiration. إلا عندنا الأكسجين كتتم لا غليكوليز، إلا ما عندناش الأكسجين كتتم لا غليكوليز. يعني هي ليطاب مشتركة ما بين لا ريسبيراسيون سيلولير و لا فيرمونطاسيون. دابا غادي نشوفو هاد لابارتي ديال لا غليكوليز. أولا قبل ما نديرو هاد لا غليكوليز غادي نعطيكم واحد ليكواسيون لي تري امبورطون. عندنا لا تي بي إلا كتعطينا باغ لا هيدروليز لا دي بي بلس بي إي بلس واحد لينيرجي، و إلا عندنا لا دي بي بلس بي إي كتتم لا فوسفوريلاسيون دو لا دي بي و كتعطينا لا تي بي. نمشيو دابا ليطاب ديال لا غليكوليز. هاد ليطاب ديال لا غليكوليز تري امبورطون و فيها تروا ديال لي زيتاب. غادي نشوفو تروا زيتاب فهاد لا غليكوليز. غادي نبداو بليطاب 1. فهاد ليطاب 1 لا غليكوز اون فوا كيدخل لينا الخلية اش كدير كتفيكسي لو غليكوز باغ واحد الفوسفات، كتعطيه واحد الفوسفات باغ لا هيدروليز ديال لا تي بي، كتم لينا الهيدروليز ديال واحد الموليكول ديال لا تي بي. وقلنا بلي لا هيدروليز ديال لا تي بي هو لا دي بي بلس بي إي بلس واحد لينيرجي. هاد لينيرجي كتستعملها في لا فيكساسيون ديال الفوسفات. ا دي بي كتعطينا ا دي بي بلس بي إي بلس واحد لينيرجي اللي كتستعملها باش تفيكسي لينا هاد الفوسفات. وهاد لا موليكول اللي كتعطينا كتسمى لا غليكوز 6 فوسفات. اون فوا وكتعاود لنا لا فيكساسيون بار لاديسيون d'autres phosphates par la hydrolyse aussi de l'ATP كتعطينا ADP plus PI. هاد PI هو هاد PI هو اللي لاصقين هنا. وهاد لا موليكول اللي كتعطينا كتسمى لا فريكتوز 1 6 بيفوسفات. هاد الاسماء ماشي بالضروره تعرفوهم، غير
المعرفة، أما باش تعرفوه ماشي مشكل. دابا ندوزو ليطاب الثانية. هاد الفريكتوز بيفوسفات تيعطينا دو موليكول تيتقسم على جوج. هاد الموليكول كتقسم لينا على جوج، يعني غادي تعطينا 3 دي كربون مع هاد الفوسفات و 3 دي كربون مع هاد الفوسفات. من بعد ما كتقسم لنا هاد لا موليكول دو موليكول اللي فيها 3 كربون مع فوسفات 3 كربون مع فوسفات، هاد لا موليكول كتعطينا واحد لا موليكول اللي هي بي بيفوسفوغليسيرات. من بعد ما كتتم لاديسيون ديال فوسفاتين اورغانيك، هاد الفوسفاتين اورغانيك كيكون في اليالوبلازم، و كتجي لينا هاد ان ا دي بلس كتعطينا با لا ديزودريجيناسيون، كتعطينا با لا ديزودريجيناسيون ان ا دي اش بلس. هاد لا رياكسيون كتسمى ديزودريجيناسيون. اش كتعني ديزودريجيناسيون؟ يعني كتحيد لي زاج لهاد لا موليكول، كتعطينا هاد لا موليكول اللي هي كربون فيها 3 كربون و 2 فوسفات اللي كتسمى بيفوسفوغليسيرات. بيفوسفوغليسيرات. علاش ما كنخدموش على هذا؟ حيت لي ميم زيتاب اللي غادي يكونوا هنا هما اللي غادي يكونوا هنا، وما كاينلاش نعاودوهم هنا، نخدمو غير على وحده. هاد لا موليكول بيفوسفوغليسيرات كتعطينا واحد لاسيد بيروفيك، كتجينا لي موليكول ديال ا دي بي كتحيد لينا هاد الفوسفات وكتعطينا ا تي بي. كتجي واحد الموليكول اخرى ديال ا دي بي كتحيد لينا هاد الفوسفات كتعطينا ا تي بي. هاد لي ميم زيتاب اللي كاينين هنا غادي يوقع في هاد لا رياكسيون اللي كاينه هنا، ما كاينلاش نعاودوها. يعني اي حاجه وقعت هنا غادي نديرو فوا جوج حيت كاينه هنا وكاينه هنا، غادي نديرو فوا جوج. يعني بحال مثلا هنا عوض ما نديرو نعاودو لا رياكسيون هنا غادي نديرو دو بي اي دو ان ا دي بلس دو ان ا دي اش بلس جوج ديال هاد لي موليكول حيت كاينه هنا وكاينه هنا، جوج ا دي بي جوج ا تي بي. ها التفاعل اللي كاين هنا، هاد التفاعلات اللي كاينه هنا غادي توقع حتى هنا، يعني هنا جوج ا تي بي وجوج ا تي بي غادي يعطيونا السي بيروفيك اللي هو سي اش 3 سي او اش. ليطاب الاولى اشنو وقع في ليطاب الاولى؟ عوض ما ننتجو ما ندير البرودوي ديال لا تي بي كونسومينا لا تي بي. هاد ليطاب كتسمى لا كونسوماسيون دو لينيرجي. شحال من ا تي بي كونسومينا؟ وحده الثانيه يعني دو ا تي بي. الناقص كتعني كونسوماسيون غير كرمز. في ليطاب الثانيه شنو درنا؟ في ليطاب الثانيه درنا انتاج ديال ان ا دي اش بلس.
كان هنا ان ا دي اش بلس واحد، هنا واحد، يعني جوج ان ا دي اش برودوي، جوج ان ا دي اش بلس. وفي البارتي الثالثة الأخرى اشنو درنا فيها؟ برودوي ديال لا تي بي، برودوي ديال لا تي بي. شحال من ا تي بي نتجنا في هاد لا رياكسيون؟ عندنا وحدة جوج، يعني جوج، وعندنا جوج في هاد لا رياكسيون اللي غادي تكون هنا، يعني 4 ا تي بي. برودوي 4 ا تي بي. فمن بعد ما كيدخل لينا الجليكوز لا سيلول، كيتم الفيكساسيون ديالو، الخلية كتفيكسيه باش ما يخرجش، كتفيكسيه با لا هيدروليز ديال واحد لا تي بي، كتفيكسيه كتعطينا جليكوز 6 فوسفات. ومن بعد كتعاود تفيكسيه بواحد لا فوسفات اخر با لا هيدروليز ديال هاد لا تي بي الثانية، كتعطينا فريكتوز ان سي بي فوسفات. من بعد كتم هاد لا موليكول كديغرادي على جوج، كتعطينا جوج، كتعطينا هاد لا موليكول اللي فيها 3 زاتوم دو كربون و اون موليكول اون اوتر موليكول كي كونتيان 3 زاتوم دو كربون اي فوسفات. من بعد كتجينا ان ا دي بلس، كتعطينا ان ا دي اش بلس با. هاد لا رياكسيون كتسمى ديزودوريجيناسيون، كتحيد الهيدروجين لهاد لا موليكول. كيجينا واحد الموليكول اللي فوسفاتين اورغانيك اللي هو كيتواجد في اليالوبلازم، كيتم اضافته لهاد لا موليكول، كتعطينا اون موليكول اللي كتسمى بفوسفوغليسيرات. هاد لا موليكول كتم با قلنا لا فوسفوريلاسيون ديال ا دي بي بلس بي اي. قلنا بلي لا فوسفوريلاسيون ديال ا دي بي با بي اي كتعطينا لا تي بي. هاد لا دي بي كتم الفوسفوريلاسيون ديالها بهاد لا تي بهاد البي اي بهاد الفوسفات، كتعطينا لا تي بي. لا ميم شوز با لا دي بي بهاد لا تي بي كتعطينا واحد الموليكول كتسمى لاسيد بيروفيك. هاد لي زيتاب اللي كاينين هنا كيوقعوا هنا، يعني عوض ما نعاودوهم هنا غنديرو فوا جوج هنا. ليطاب الاولى كتسمى لا كونسوماسيون دو لينيرجي، حيت كونسومينا دو زا تي بي. وفي ليطاب الثانيه درنا لا برودكسيون ديال انتاج ديال هاد ان ا دي اش بلس اش بلس. هاد ان ا دي اش بلس عندنا واحد هنا وعندنا واحد، يعني جوج. وليطاب الثالثه درنا لا برودكسيون ديال 4 ا تي بي، ها واحد لا تي بي، ها واحد وجوج اخرين هنا، يعني 4 ا تي بي. دابا غادي نديرو واحد البيلون ديال الرياكسيون جلوبال ديال هاد لا غليكوليز. غادي نبداو باش بدينا وباش انتهينا، باش نديرو هاد لا رياكسيون. غادي نشوفو باش بدينا وباش وداكشي اللي درنا الانتاج ديالو، لا برودوي ديالو. عندنا في الاول اون موليكول ديال الجليكوز، بيلون جلوبال de la glycolyse. بدينا اون موليكول ديال الجليكوز، ونتجنا واحد ماشي، ونتجنا موليكول ديال اسيد بيروفيك. ماشي شحال نتجنا ديال لاسيد بيروفيك؟ عندنا وحده في هاد لا رياكسيون، عندنا وحده في هاد لا رياكسيون، يعني دو اسيد بيروفيك، دو اسيد بيروفيك. لي الصيغه ديالو سي اش 3 سي او سي او او اش. شحال نتجنا ديال لا تي بي؟ ضيعنا، قمنا بتضييع دوز ا تي بي في هاد لا رياكسيون ونتجنا 4، يعني دوز ا تي بي اللي نتجنا زائد جوج ا تي بي. نتجنا ايضا جوج ان ا دي اش بلس، جوج ان ا دي اش بلس. باش تعطينا جوج
ديال لا تي بي عندنا لا تي بي كتم الفوسفوريلاسيون ديال لا دي بي بلس بي اي باش تعطينا لا دي بي. عندي بلس جليكوز بلس جوج لا دي بي بلس بي اي، هادو كيعطيونا لا تي بي. باش نجيو ان ادي اش بلس عندنا زائد جوج نادي بلس. ها هي لا رياكسيون جلوبال اللي خاصكم تعقلوا عليها، ماشي على هاد السميات. هاد السميات ماشي ضروري باش تعقلوا عليهم، هادي تعقلوا على هاد لا رياكسيون جلوبال ديال لي غليكوليز، هادي هي اللي كتهم. وصلنا للنهاية ديال هاد الفيديو. الى عجبكم هاد الفيديو متنساوش دعمونا بلايك سبسكرايب وبارطاجيوه باش تعمل فائدة.